بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. في هذا الفيديو ولا الفيديوهات غنقسمو على جوج ولا على ثلاثة على حسب الوقت. عندنا نصحو هاد المباراة ديال كونكور داكسي فيليال ميديسين، مباراة ولوج شعبة الطب. بون الهدف من بون الأسئلة ماشي صعيبة بزاف. هاد اختاريت كونكور ماشي صعيب. الهدف ديالنا منه هو نتعرفوا على كيفاش نتعاملوا مع الموضوع ككل، وكيفاش نجاوبوا وكيفاش نستغلوا الوقت، لأن الوقت قصير بزاف. عندك 30 دقيقة هو مدة إنجاز الموضوع نصف ساعة، 30 دقيقة. يتضمن الموضوع 15 سؤال، دونك 15 قسمو 30 على 15، دونك صافي 2 مينوت لكل سؤال. متعدد الإجابات من السؤال رقم 46 إلى السؤال رقم 60. دونك عندكم دي كيسيون كيو سي ام، دونك غدير غير كروة في الجواب الصحيح بقلم حبر جاف أزرق أو أسود. ضع على ورقة الإجابة علامة داخل المربعات المقابلة للإجابات الصحيحة بالطريقة التالية. دونك غتشوف واش لا ريبونس أ ولا بي ولا سي وغدير كروا. يمكن لكل سؤال أن يتضمن أكثر من جواب صحيح، هذا مهم جدا ونسطروا عليها. يمكن لكل سؤال أن يتضمن أكثر من جواب صحيح، معناها يقدر يكونوا دو ريبونس، اون ريبونس، تروا ريبونس، ما تبقاش تعرف. دونك هادي ردوا ليها البال، لأن كتلقاو بعض المباريات الأخرى كيديروا فيها كل سؤال عنده جواب واحد اللي صحيح. هنا يمكن أن يتضمن أكثر من جواب صحيح. داكوغ. دونك ردوا البال هذه قضية. يمنع منعا كليا استعمال المبيض، معناها لو بلونكو، على ورقة التحليل. تسلم ورقة التحليل للمراقب عند نهاية الحصة 30 دقيقة. دونك عندنا 30 دقيقة وعندنا 15 سؤال. دونك هنا خصنا نجيريو لو طون مزيان، وما نساوش هذه القضية بأن كل سؤال يمكن يتضمن أكثر من جواب صحيح، معناه يقدر يكون واحد جوج ثلاثة إلى آخره. دونك خصنا نردو البال ونمشيو للسؤال الأول. السؤال الأول هو هذا. هنا قضية حساب. عندنا كيسيون 46، السؤال رقم 46. تساوي إلان 6 ناقص جوج إلان جذر جوج زائد إلان 12 ناقص إلان 4 تساوي. عطينكم 5 ديال الأجوبة: 0، إلان 2، إلان 3، إلان 9، جوج إلان 3. هنا خص كل إنسان يعني يكون رابيد. يعني اللي خصو يدار نورمالمون هنا بلا حساب. عندنا إلان 6 هي إلان ديال جوج في 3، هي إلان ديال جوج زائد إلان 3، إلان ديال جوج زائد إلان 3. هنا إلا جبنا هاد دو لا بيسونس الأس عندنا ناقص إلان جوج، عندنا إلان جوج زائد إلان 3 ناقص إلان جوج، ياك هي بقات عندنا إلان 3. هنا عندنا إلان ديال 12 هي إلان ديال 3 في 4، هي إلان 3 زائد إلان 4. دونك عندنا إلان 3 مع إلان 3 ديال القبيله هي جوج إلان 3، و إلان 4 ناقص إلان 4 غيمشيو تبقى صفر. دونك الجواب هو جوج إلان 3. جوج إلان 3 نقلب عليها فين كاينه، هي هادي جوج إلان 3. ولكن جوج إلان 3 راه هي إلان ديال 3 أس 2، هي إلان 9. دونك حتى هذا صحيح. داكوغ. دابا هادشي اللي خصو يدار نورمالمون. دونك ما راك لاحظتوا ما حسبنا والو، ولكن بالنسبه لسميتو غادي كمان نشرحوا هادشي هذا. دونك عندنا تساوي إلان 6 هي إلان ديال جوج في 3 ناقص، هادي غنجيبها هنا تعود هي ناقص إلان جذر 2 أس 2 زائد إلان 3 في 4 ناقص إلان 4. داكوغ. وتعطينا هي إلان 2 زائد إلان 3 ناقص إلان جذر أس 2 أس 2 هي 2 زائد هنا تعطينا إلان 3 زائد إلان 4 ناقص إلان 4. دونك هذه مشات. إلان جوج هنا مشات، بقات عندنا جوج إلان 3 اللي هي إلان 3 أس 2 اللي هي إلان 9.
دونك عندنا هذا الجواب وعندنا هذا الجواب. هذا بالنسبة للسؤال الأول. نمشيو للسؤال 47. عندكم معادلة أو أس إكس أس 3 ناقص إكس تساوي 1. مجموعة حلول المعادلة أو هي، عندكم 5 الأجوبة دائما: أ المجموعة صفر أو، ب المجموعة الفارغة، سي المجموعة موان أن ناقص واحد، دي ناقص 1 صفر 1 و أو صفر. بون هنا يعني رابيدمون عندي الاكسبونونسيال ديال هذا التعبير كيساوي 1، معناها هذا التعبير شحال كيساوي؟ كيساوي صفر. دونك إكس أس 3 ناقص إكس تساوي صفر. دونك صفر مزيان، حل. واحد حل، 1 أس 3 ناقص 1 تعطيني صفر تا هو حل. ناقص 1 أس 3 هي ناقص 1، ناقص 1 تعطيني زائد 1 هي صفر. دونك عندي الجواب راه هو دي. دونك هنا يعني البلايص اللي ما فيهمش الحساب غادي نحطو مباشرة دي. نورمالمون هادشي اللي خصو يدار باش ندوز دونك راك لاحظتو هنا راه شرح دزتو غير باش تفهمو، اما الجواب راه كنحطو راه باين. دونك دي راه هو ناقص 1 صفر 1، ولكن على كل غنشرحو اش وقع هنا. دونك هذه تكافئ، داكور، باش تكون اكسبونونسيال ديال هذا كيساوي 1 معناها هادشي الفوق خصو يكون كيساوي صفر. إكس أس 3 ناقص إكس تساوي صفر، ياك. وغنعمل بإكس تعطيني إكس مربع ناقص 1 تساوي صفر، داكور. وهذه راها متطابقة، دونك تعطيني إكس عاملي إكس ناقص 1 عاملي إكس زايد 1 تساوي صفر، داكور. تعطيني تكافئ إكس يساوي صفر في الأولى، أو إكس يساوي 1 و إكس يساوي ناقص 1. إذا إس هو المجموعة صفر 1 ناقص 1، داكور. هادي معرفة على آلي، با بروبليم، عندنا نحيدو كلشي مزيان صافي. دونك الجواب هو دي. بالنسبة راه عندكم كتكون لاكاز غنكتبها هنا. كيسيون 46. دونك غادي نمشي قدام لاكاز دي، ياك، وغندير كروا، وقدام لاكاز او غندير كروا. دونك ما تكتبوا والو، غتحط الكروا سيتو. هنا غادي نمشي قدام لاكاز دي وغندير كروا صافي. نمشيو للسؤال الموالي. الوغ عندي كيسيون 48 كيطلب منكم تحسبوا الليميت كون إكس طون فير بلوس لانفيني ديال راسين كاري دو إكس كاري بلوس 1 ناقص إكس. وكيعطيوكم دائما 5 أجوبة: أ شنو كتبين هنا ناقص ما لا نهاية، ب صفر، سي 1، دي زائد ما لا نهاية، أو 1. بالنسبة لي رابيد، راه عندك هنا هادي راه شكل غير محدد، غتمشي لزائد ما لا نهاية ناقص ما لا نهاية. الحل ديالك غنضربو في المرافق، ياك. غنضربو في المرافق ديال هاد التعبير، غتعطينا غتبقى لنا إكس كاري زايد 1 ناقص إكس كاري معناها 1. والمقام غيكون هو جذر إكس كاري زايد 1 زايد إكس. عندما يقول لي إكس لا زايد ما لا نهاية، المقام غيمشي لما لا نهاية، دونك غتمشي لزيرو. دونك الجواب ها هو مباشرة صافي. وإلا غادي نحسبو غنقولو pour x strictement supérieur à 0, on a racine carrée de x carré plus 1 moins x. راه هي racine carrée de x carré plus 1 moins x مضروبة في racine carrée de x carré plus 1 plus x. داك الشي اللي ضربت بيه غنقسم عليه، racine carrée de x carré plus 1 plus x égal متطابقة هامة أ ناقص ب عاملي أ زائد ب، دونك تعطيني أ أس 2 غتبقى لي إكس كاري زائد 1 ناقص ب أس 2 ناقص إكس كاري على جذر إكس كاري بلس 1 زائد إكس كتساوي 1 على جذر إكس كاري زائد 1 زائد إكس. إذا الليميت
عندما يؤول إكس إلى زائد ما لا نهاية ديال راسين كاري دو إكس كاري بلس أن موان إكس، راه هي ليميت كون إكس تون فير بلس لانفيني ديال أن سور راسين كاري دو إكس كاري بلس أن بلس إكس. عندما يؤول إكس إلى زائد ما لا نهاية هادشي هذا غيمشي زائد ما لا نهاية زائد ما لا نهاية، دونك غيمشي بلس لانفيني. المقام أن بلس لانفيني راه هي زيرو، وكنديرو كروا دومون لا كاز بي، دونك بي كوا. دونك ماشي صعيب، دونك نقدروا نديروها اورالمون يعني مونطالمون بلا ما نكتبو حتى شي حاجه. نمشيو للسؤال ندوزو للسؤال 49. عطونا داله اف معرفه اف دو اكس ايكال الان ديال اكس مربع زائد واحد على اكس زائد 4 زائد اكس ناقص واحد، وكيطلبوا لنا منحنى الداله اف يقبل مقاربا معادلته، وعطينا هنا 5 الأجوبة، 4 المستقيمات، 5 المستقيمات. عندنا إيكغاك يساوي إكس زائد 3، إيكغاك يساوي إكس زائد 4، إيكغاك يساوي إكس ناقص 1، وعندنا إكس يساوي ناقص 4، وعندنا إيكغاك يساوي إكس. إذا نشوفوا شنو الأجوبة الصحيحة هنا. عندنا أولا مجموعة التعريف ديال الدالة، هنا عندنا هذا عدد موجب قطعا، دونك هادي مكاينش مشكل، هادي معرفة على ار. وكان عندنا المقام، خص المقام يخالف صفر، معناها إكس يخالف ناقص 4. إذا مجموعة التعريف ديال اف عندنا هي موان انفيني حتى ناقص 4 اتحاد ناقص 4 زائد ما لا نهاية. عندما يؤول إكس إلى ناقص 4، نشوف معايا عندما يؤول إكس إلى ناقص 4 على اليمين أو على اليسار. المهم هنا غتكون عندي ناقص 4 أس 8 16، 16 زائد 1 17، إلى 17 في البسط. هنا غيعند زيرو، زيرو بلس ولا زيرو موان، داكوغ. وغتمشي لي إلا كان زيرو بلس غتمشي بلس لانفيني، كان زيرو موان غتمشي موان لانفيني. وهنا عندي موان 4 موان 1 راه هي موان 5، دونك ديجا عندي إكس يساوي ناقص 4 راه مقارب، صافي. عندما يولي إكس إلى ناقص 4 غتمشي إما لزائد ما لا إما لناقص ما لا نهاية. إذا دي جواب صحيح أصلا، إكس إيكال موان 4، صافي. دونك غندير كروا devant la case D. Et pour les calculs, donc ندير معكم les calculs هنا. دونك عندي limite quand x tend vers moins 4 ديال f de x هي limite quand x tend vers moins 4 ln de x carré plus 1 sur x plus 4 plus x moins 1. دونك هذا قلنا راه هو ln ديال 17، دونك عدد موجب قطعا، وهنا غيمشي بالصفر بلوس و موان، داكوغ، إلا كنا على اليمين أو على اليسار. وهادي راه هي غتمشي لموان 5، دونك غتبقى عندي إلان ديال 17 على الصفر، معناها هي لانفيني، دونك بلوس و موان لانفيني. دونك الجواب راه هو عندي ديجا دي. بالنسبة لمستقيم آخر، واش كاين شي جواب آخر؟ هنا عندي اف دو اكس تساوي هاد التعبير زائد اكس ناقص 1، داكوغ. لو إلا كان هذا الليميت ديالو هو صفر راه هذا مقارب. علاش؟ لأن كنعرفو بأن إلا عندكم اف دو اكس كتكتب على شكل اش دو اكس بلس اي اكس بلس بي، ياك مثلا، وكانت هادي عندما يؤول اكس إلى ما لا نهاية كتمشي لصفر، داكوغ. اش غتعطينا؟ غتعطينا معناها أن اف دو اكس ناقص اي اكس بلس بي هاد الفرق غيمشي لصفر. إذا هذا راه مقارب. دونك هنا يعني نفس الشيء، معناها رابيدمون عندي الان وعندي دالة تآلفية عندما يؤول اكس إلى ما لا نهاية. دونك هنا كنقولوا حنا لو الان اي فابل قدام لا فونكسيون افين. دونك هنا عندك كون اكس طون فير بلوس لانفيني بحال الشكل ديال الان دو اكس سور اكس راه هي الصفر، دونك هادي كتمشي للصفر بلوس لانفيني في موان لانفيني، وبالتالي غيكون عندي الجواب هو إيكغاك إيكال إكس موان 1، معناه الجواب سي حتى هو صحيح. بالنسبة للحساب، دونك اللي ما شافش هادشي هذا غيبدا يحسب. دونك عندي ولكن خصو يعرف الفكرة بأنه عندك اف دو إكس وتساوي واحد التعبير، وعندك هادي معادلة مستقيم
إيكغيك قال إكس موان زان راه سي اون دروات. إلا هذا مشى لزيرو معناه الفرق بيناتهم راه هو صفر، يولوا إلى صفر، الفرق بيناتهم يولوا إلى صفر عندما يولوا إكس إلى ما لا نهاية. دونك خصني نبين بأن هذا راه يولوا إلى صفر. إلا هذا مشى لصفر راه هذا راه مقارب، صافي. هنا باش نبينو بان هذا كيساوي صفر راه المهم خصنا نحسبو. عندي ناخذ بعدا بور لو كا ديال بلوس لانفيني سوا إكس سوبيريور à زيرو كبر من زيرو. دونك عندي ln ديال إكس كاري بلوس أن على إكس بلوس كات، هذا خصو يمشي لصفر ياك، هذا هو دونك شنو غنديرو هنا؟ إلا عملنا بإكس مربع هنا تعطينا ln ديال إكس مربع عاملي واحد زائد واحد على إكس مربع هاك على إكس زائد ربعة. هادي راه هي ln دو أ فوا بي هي ln دو أ زائد ln دو بي. دونك غتعطيني ln دو إكس كاري اللي هي دو ln دو إكس، دو ln دو إكس بلوس ln ديال أن بلوس أن سور إكس كاري، وكلشي مقسوم على حتى هنا نعمل بإكس، إكس عاملي واحد زائد ربعة على إكس. داكوغ، دونك تساوي نقاد هادشي هذا غتعطيني دو ln دو إكس سور إكس، ln دو إكس سور إكس مضروبة في واحد على واحد زائد ربعة على إكس، وهنا غتعطيني زائد ln ديال واحد زائد واحد على إكس كاري سور نخليها هكا إكس بلوس كات. داكوغ، عندما يؤول إكس إلى زائد ما لا نهاية هذا كيمشي لزيرو، هذا كيمشي لزيرو، هنا تبقى عندي واحد في صفر جوج، هنا هادي كون إكس طومبل بلوس لانفيني هذا غيمشي لصفر، داكوغ زيرو، غتبقى عندي ln دو أن اللي هي زيرو، داكوغ. دونك هادشي كلشي كيمشي لزيرو، ولتحت كيمشي بلوس لانفيني، دونك هادي كلها طون فير زيرو، داكوغ. دو فوا زيرو فوا زيرو بلوس زيرو، دونك سي زيرو، داكوغ. في موان انفيني il faut faire attention اللي غيكون عندكم هنا إكس سوا إكس ناخد سوا إكس strictement inférieur à moins 4، ونحاول نقادها باستعمال كون أن إكس راه عدد سالب، وتعطيني ln دو إكس كاري بلوس أن سور إكس بلوس 4. دونك نفس الشيء نعمل بإكس كاري ln ديال إكس كاري بلوس نطبق ديريكتومون هادي بلوس ln ديال أن بلوس أن سور إكس كاري سور إكس عاملي واحد زائد ربعة على إكس. هنا خص نردو البال لأن عندي ln دو إكس كاري إكس راه سالب، دونك عندي ملي غنهبط لو دو خصني نرد البال، خصني ندخل الموان هنا، دونك هي دو فوا ln دو موان إكس باش يعود موجب حيت راه سالب سور، دونك غنحتاج موان إكس غنديرها هنا، دونك موان إكس ياك فوا أن سور غنكتبها موان زان موان كاتر سور إكس باش يبقى عندي نفس العدد اللي هنا، داكوغ. بلوس هذا ماشي مشكل غادي نخليه ln ديال أن بلوس أن سور إكس كاري على إكس بلوس 4. كون إكس طون فير موان انفيني ياك هذا غيمشي بلوس لانفيني، دونك غادي يولي على شكل ln دو تي سور تي، دونك غتمشي لزيرو ياك، هذا غيمشي لموان زان، كون إكس طون فير بلوس موان انفيني غيمشي لموان زان، كون إكس طون فير موان انفيني غتبقى عندي زيرو، زيرو سور موان انفيني سي زيرو، هذا تا هو يمشي لزيرو. دونك لاحظتوا الكالكول سي لون. دونك شنو غنستعمل هنا هو كون ان ln راه يلي فابل دوفون لي زوتر فونكسيون، دونك راه بحال الشكل ديال ln دو إكس سور إكس، دونك هذا راه كيمشي لزيرو وبالتالي راه هذا مقارب. دونك على كل الأجوبة عندي جوج هنا، عندي دي يعني المستقيم المقارب العمودي إكس يساوي موان 4، وعندي سي مقارب مائل معادلته إيكغيك إيكال إكس موان 1، داكوغ.
الوغ ندوزو للسؤال الآخر. السؤال كيو 50 رقم 50. عندنا اف دو اكس معرفة كالتالي تساوي جوج اكس زائد ا إذا كان اكس أصغر من أو يساوي واحد، و اف دو اكس كتساوي بي اكس أس 2 ناقص واحد إذا كان اكس أكبر قصعا من واحد. وكنعرفو بأن اف راها متصلة وقابلة للاشتقاق في واحد، كونتينيو اي ديليفربل اون ان. وكنطلبو منكم ما هي القيم ديال ا و بي، علما أنها متصلة وقابلة للاشتقاق في واحد. وأعطيكم 5 الأجوبة كالعادة. الجواب A égale moins 2, B égale à 1. Job B, A égale moins 1, B égale à 2. Job C, A égale moins 2, B égale à 2. D, A moins 1, B1. E, A2, B1. طبعا الحال هنا غيكون جواب واحد صحيح، سي نورمال. الوغ نشوفو نقلبو على القيم ديال A و B، علما أن F راها متصلة وقابلة للاشتقاق. نحاولو نستغلو أولا كون أنها متصلة، داكوغ، باش رابيدمون هنا ما عندي ما ندير خصني نحسب. دونك الليميت نحسب عندما يؤول إكس إلى واحد على اليمين. على اليسار لا ليميت راهي دو بلوس أ، ما كاين مشكل لأن إكس كتساوي واحد هنايا. لا ليميت كون إكس طون فير أن بلوس دو إف دو إكس راهي لا ليميت كون إكس طون فير أن بلوس على اليمين ديال الدالة على اليمين راهي هادي، ياك بي إكس كاري موان أن. عندما يؤول إكس إلى واحد غتكون هي بي ناقص واحد، داكوغ. ونستعمل كون أن اف متصلة، دونك اون فادير اي كوم اف اي كونتينيو اون ان، alors d'accord, la limite quand x tend vers 1 plus de f de x غتكون هي f de 1. وشنو هو f de 1؟ f de 1 خصني نحسبو هنا، ياك f de 1 راه هو 2 plus a est égal à 2 plus a. دونك واش ولا عندي دابا؟ لا ليميت كون x tend vers 1 plus راه هي b moins 1، ولا ليميت كون x tend vers 1 plus راه هي 2 plus a حيت راها متصلة. دونك غتكون عندي دونك b moins 1 égale 2 plus a. D'accord. Ce qui est équivalent, on va regarder celui-là. Donc c'est équivalent à A moins B. A moins B égale moins 3, c'est ça? A moins B égale moins 3. Donc on dit une première équation. On dit à la bien A ou B. D'abord, on va le fait qu'elle est dérivable en 1. Donc elle est dérivable, donc on va l'utiliser toujours à droite. Donc on dit limite quand x tend vers 1 à droite de f de x moins f de 1 sur x moins 1, le taux d'accroissement. Là, il y a la limite quand x tend vers 1 à droite. Alors, f de x à droite, il y a bx أس 2 ناقص 1. f لي واحد هو جوج زائد a مع الناقص تعطيني ناقص جوج ناقص a. داكوغ؟ على x ناقص 1. واخا هنا عندي بي و ا، دونك جي انتيري تكون عندي وحده فيهم. رومبلاسي بي، منين غنجيبها؟ بي راه هي ا زائد 3. شنو هنا؟ بي راه هي ا زائد 3، غنعوضها هنا. هي ليميت كون اكس طون فير 1 بلوس بي قلنا هي ا زائد 3 اكس كاري، عوضت بي وبقات لي هنا ناقص 3 ناقص ا، معناها هي ناقص a زائد 3 على x moins 1. Donc égal limite quand x tend vers 1 à droite. هنا نعمل ب a زائد 3، ياك كاين هنا وهنا، غتبقى لي a زائد 3 عاملي، غتبقى لي هنا x كاري موان 1، ياك x كاري موان 1 اللي هي متطابقة، معناها راه هي x moins 1 عاملي x plus 1 على x moins 1. X tend vers 1, donc différent de 1,
d'accord. غتمشي هادي تبقى ليا و x tend vers 1 سي صا وتعطيني جوج فوا a plus 3. دونك هذا هو لو نومبر ديريفي à droite en 1. دابا نشوفوا لو نومبر ديريفي à gauche puisqu'il est dérivable le nombre dérivé à droite ou à gauche راهو بحال بحال. دونك هذا راه هو f prime d de 1. نشوفوا f prime g à gauche ديال واحد. هنا با د بروبليم. هنا لا ديريفي شحال 2x plus a لا ديريفي هي 2 غتبقى ديما كونستونت 2. دونك si x inférieur ou égal à 1 دونك لا ديريفي توجور ça va être 2. دونك f prime g de 1 راه هي 2. après المشتقات تكون هي جوج اللي يكون لي x inférieur ou égal à 1 d'accord. f prime g de 1 égal à 2 وغنقولوا هنا et comme f est dérivable بما أن f قابل للاشتقاق في واحد alors f prime d de 1 راه هو f prime g de 1 أي شحال f prime d عندي راه هي جوج عاملي a زائد 3 كيساوي جوج معناه أي a زائد 3 كيساوي واحد معناه a كيساوي موان 2 ياك ولا مغلطش في الحساب. a يساوي موان 2 ونجبدو b. b قلنا راه هي شحال b راه هي a plus 3 نقولو on a b égale a plus 3 et on a b égale a plus 3 avec a égale à moins 2. Donc moins 2 plus 3 il y a 1. Donc a égale moins 2 et b égale 1. في كاين هادشي هذا a égale moins 2 b égale 1 a égale moins 2 b égale 1. Donc c'est la réponse a ياك a égale moins 2 b égale 1. Donc هي هادي. Donc هنا غندير هنا case il faut cocher devant la case A. Voilà, la suite غنديروها في فيديو اخر لان ديجا خدت لي بزاف د الوقت.